برج الجوزاء. بالفترة الحالية دا أشوف أكو تواصل سريع راح يصير وياك بالأيام الجاية. الطاقة العامة هي طاقة سفر، أكو موضوع سفر شاغلك، صار لك فترة هذا الموضوع ببالك، فدا أشوف أكو تواصل سريع راح يصير وياك أو تنقل من مكان لمكان يخص موضوع سفر بالذات. دا أشوف أكو عندك سفر بالأيام القادمة، هذا السفر راح يكون مفاجئ لك، تواصل راح يصير وياك وراح يكون موضوع سفر لك بالفترة اللي جاية. الناس اللي منتظرة سفر، دا أشوف موضوع سفر موجود بهاي الفترة. البعض الثاني من برج الجوزاء، دا أشوف أكو اتصال راح يجيكم من شخص، هذا شخص راح يغثكم بالكلام اللي راح يقوله، ممكن راح يوجه لكم بعض الاتهامات الغير صحيحة. دا أشوف عندكم طاقة دفاع عن النفس بالفترة الحالية، سواء كان على الصعيد العاطفي أو في العمل، ممكن يكون، وممكن يكون أيضا في المنزل. أكو طاقة دفاع عن النفس، أكو اتهامات قاعد تتوجه عليك، دا أشوف عليك ضغوطات بالفترة الحالية، ودا أشوف أكو عليك هجوم من أكثر من جبهة، أكو أكثر من شخص قاعد يهاجمك بالفترة الحالية. دا تحس بتعب، ونفس الوقت دا تحس إنه الناس بالفترة الحالية ماكو أحد دا يفهمك، الكل قاعد دا يهاجمك بدون ما يتفهم الأسباب اللي أنت ماخذ بيها هاي الطاقة. فعندك طاقة الدفاع عن النفس بالفترة الحالية، ونفس الوقت دا أشوف عندك طاقة عناد، وممكن تكون مخلي حاجز بينك وبين الناس بالفترة الحالية منعزل، أو ممكن أنه تكون طاقتك الهجومية هي اللي قاعد توصل للناس هاي الفكرة أنه أنت بالفترة الحالية قاعد تحاول تنعزل، أنت ساجن نفسك، ما تريد أحد يتقرب لك، مخلي حاجز بينك وبين شخص أو بينك وبين ناس معينين. بالفترة الحالية هاي الطاقة العامة حكينا عنها وبصورة سريعة، هي طاقتك العامة طاقة الدفاع عن النفس، فأكو اتهامات، أكو كلام غلط راح ينقال عليك بهاي الفترة، راح تضطر أنه تدافع عن نفسك اتجاه هاي الاتهامات اللي راح يتهموك بيها هذولي الناس. الصعيد العملي دا أشوف أنه أنت صار لك فترة قاعد تفكر بموضوع أو شغل جديد أو موهبة، مشروع، دا يفكر داخل بالك، بس أنت هذا الموضوع مأجله، صار لك فترة ما تريد تاخذ خطوة بيه، عندك تردد من عنده، عندك مخاوف اتجاهه، خايف أنه هذا المشروع تسويه وتخسر بيه بعدين، ما تربح منه، أو ممكن تكون لحد الآن بعدك ما موفر خطة معينة، ما مخلي استراتيجية معينة لهذا الموضوع حتى يمشي هذا الموضوع وياك بالفترة الجاية أو يمشي صح. دا أشوف هذا الموضوع صار له معلق فترة طويلة. بالفترة الجاية دا أشوف عندك طلعت لك طاقة Empress، طاقة النجاح، فهاي الفترة مناسبة للمشاريع. إذا كان عندك مشروع جديد تريد تقدمه، إذا كنت تريد تترك عملك وتنتقل للعمل جديد، الفترة دا أشوفها كلش مناسبة إلك، الحظ وياك، عندك طاقة النجاح. فإذا كان عندك مشروع وهذا المشروع أنت متردد، صار لك فترة أنه أنت تبلش بهذا المشروع أو تمشي بيه، تتخذ خطوة، لا تأجل الموضوع، حاول أنه تسرع بيه بهاي الفترة. الطاقة وياك هاي الإيجابية بخصوص الموضوع العملي، فإذا عندك هيك طاقة مشروع تريد تمشي بيه ومتردد، لا تتردد، أخذ الخطوة والمشروع إن شاء الله راح ينجح، لأن دا أشوف عندك نجاح على الصعيد العملي وبخصوص موضوع معين. إذا كنت موظف ممكن راح تحصل ترقية منتظرها أنت صار لك فترة، فدا أشوف راح تشتغل على هاي الترقية والترقية راح تتم بالأخير. أمورك العملية دا أشوفها أوضاعك مستقرة، ما عندك مشاكل بيها، وعندك نجاح بخصوص المشاريع إذا كنت ناوي تسوي مشروع معين. على الصعيد الصحي دا أشوف عندكم أكو فترة مريتوا بيها بأزمة صحية، بس بالفترة الجاية دا أشوف أكو شفاء، أكو استشفاء على الوضع الصحي، ماكو أحلى من هيجي. من دا أشوف الأوضاع الصحية اللي موجودة عندكم من بعد فترة تعب وفترة مريتوا بيها بأزمة صحية، دا أشوف أكو تعافي، طلعت لكم ورقة الاستشفاء أساسا، فأكو تعافي سواء كان لكم أو شخص أنتو شايلين هم صار لكم فترة، ممكن يكون شخص من العائلة مار بأزمة صحية وأنتو بالكم كان يمه، فدا أشوف إلا تعافي هذا الشخص بالفترة الجاية، أكو تعافي من بعد أنتو هواي كنتو شايلين هم ودا تفكرون بيه، سواء كان الشخص أو حتى إذا كنتو أنتو، لأن القراءة عامة أنا ما أقدر أحددها، بس دا أشوف أكو طاقة تفكير هواية، أكو موضوع صحي كان شاغلكم، بس عندكم طلعت لكم The Star، ورقة الاستشفاء. على الصعيد الصحي يعني اكو شفاء لكم، اكو علاج بالفترة الجاية، اكو امنية حلوة راح تحققوها صار لكم فترة منتظريها. ممكن البعض من عندكم يكون قاعد يفكر يعني يشتغل على مشروع يخص تواصل اجتماعي او هيك شي، يعني فدا اشوف اكو الك شهرة، اكو ناس راح تعرفك. ممكن هذا المشروع اللي معارضينه، انت تريد تدخل بمشروع جديد، مشروع موهبة، مشروع فني يخص ال social media، يخص يعني التواصل بصورة عامة، واكو ناس كانت معارضتك هواية واكو عقبات بطريقك تحسها، فبقيت معلق هذا الموضوع. بالفترة الجاية دا اشوف هذا الموضوع راح تتخذ خطوة بيه وراح تحققه، وراح هذا الموضوع يجيك من وراه شهرة ويجيك من وراه فائدة مثل ما اقول لك يعني. فدا اشوف برج الجوزاء بالفترة الحالية بمرحلة اتخاذ القرارات. نجي نحكي شوية على الوضع العاطفي. الوضع العاطفي بالنسبة للعزاب، اكو شخص جديد راح يجي يعرض عليكم علاقة وحب، وهذا الشخص العلاقة بينكم وبينه متكافئة. طلعت لكم ورقة توأم الشعلة. هذا الشخص انتم متقاربين بالتفكير وبالسن وحتى بالحالة الاجتماعية، ما بينكم اختلافات رغم التردد اللي عندكم شوية بموضوعه. ممكن تكون هذا الشخص انت صار لك فترة تفكر بيه بس المشاعر مو واضحة وانت ما رايح حاكي وياه، فهذا الشخص راح يجي يحكي وياكم دا اشوفه بالفترة الجاية وراح يقدم لكم عرضه. الشخص هذا دا اشوف طاقته حلوة، طاقته مليئة بالحب، وأيضا هو شخص موثوق، يعني دا أشوف عنده نوايا أيضا جدية تجاهكم. فالعزاب من برج الجوزاء لا تترددون بهذا الشخص، دا أشوفكم تفكرون به هواية هواية، يجي على بالكم وخاصة بالليل هواية انتم مشغولين شاغلين تفكيركم به. ممكن يكون الشخص اللي انتم معجبين به هو أيضا يكون يعني انتم مراقبينه على التواصل الاجتماعي بس ما قادرين تاخذون الخطوة انه تحجون وياه او تتقربون منه. دا اشوف هذا الشخص راح يصير تقارب بينكم وبينه خلال الاسبوعين الجاية بصورة مفاجئة انتم نفسكم ما كنتم متوقعيها. ممكن يكون هذا الشخص اللي تتعاملون وياه برج مائي، ممكن يكون برج الدلو طالع يمي، وبرج الحوت واضح ايضا موجود، وبرج الميزان، برج الثور، برج الحمل، هواية ابراج طالعة يمي. شوفوا اي برج انتم تتعاملون وياه ينطبق عليكم هو هذا الشخص راح يكون. بس دا اشوف اكو خبر من هذا الشخص بالفترة الحالية من بعد فترة انتم مراقبين واحد مراقب الاخ بس ماكو بيناتكم كلام مباشر. دا اشوف راح تتخذ قرار انه انت تحكي وياه بالفترة الجاية. اما بالنسبة للناس المنفصلين من برج الجوزاء، دا اشوف عندكم شخص من الماضي متلاعب، هذا الشخص طاقته ما حلوة، عنده طاقة كذب، طاقة تلاعب، انسحب فجأة من العلاقة اللي كانت موجودة بينكم وطلع، وهسه دا أشوف إله بوادر رجعة، قاعد يحاول إنه يرجع يظهر بحياتكم من جديد، بس هو هذا الشخص كاذب. أنا دا أشوف إنه أنتم راح تتخذون قرار إنه تقطعون علاقتكم بيه وما تنطوه فرصة ثانية، بس راح تاخذون فترة، شلون نقول يعني تاخذون حقكم من عنده، تعوفونه حاير فترة ما بين الرجعة والمو رجعة، قبلتوا ما قبلتوا، بس بكل الأحوال دا أشوف القرار السليم راح تتخذونه وراح تقطعون هذا الشخص نهائيا من حياتكم، وما راح تنطوا مجال إنه يرجع مرة ثانية يسبب لكم الألم اللي سببه بالسابق، فراح تطلعون من هاي العلاقة وراح تنهونه تماما. لأنه هنا دا أشوف هذا الشخص رغم وجود البعض منكم عنده مشاعر اتجاه هذا الشخص رغم كل الألم اللي سببه له، بس هو ما قادر يرجع. دا أشوف الحظ وياكم بهاي الفترة، وعندكم بشارة قريبة وعندكم أكو سفر. برج الجوزاء قراءتكم كلش حلوة وإيجابية طلعت لي، دا أشوف أكو طاقة فرح، طاقة بشارة، خبر راح يصير يعني مفاجئ. المتزوجين من برج الجوزاء دا أشوف أوضاعكم العائلية أكو بشارة حلوة، البعض من عندكم ممكن يكون خبر حمل أو خبر ولادة، احتفال عائلي دا أشوف بالبيت بسيط يعني يخص برج الجوزاء بالفترة الجاية. عائليا دا أشوف أكو لمة عائلية حلوة، أكو احتفال راح يصير بصورة مفاجئة، ممكن البعض منكم يحتفل بموضوع حمل صار له فترة منتظرة، وممكن بموضوع ولادة سواء كانت إلك أو الشخص من العائلة. المهم دا أشوف أكو لمة عائلية راح تصير خلال هاي الأسبوعين البرج الجوزاء. وموضوع السفر دا أشوفه بعد تعطيلات وشاغل بالك صار له فترة، الأمر هذا راح يتسهل وأكو إلك فرحة. بالنسبة للمرتبطين من برج الجوزاء دا أشوف صاير بيناتكم زعل، احتمال صار له أسبوعين وأنتوا الاثنين يعني مناهين العلاقة، وإنما صاير زعل وتباعد، فأنتوا الاثنين شوية عندكم طاقة العناد، الاثنين أنتم مراقبين، واحد مراقب الثاني. بس ما قاعد تاخذون خطوة. شريككم دا اشوفه مليء بالحب والمشاعر اتجاهكم، ومراقبكم ومنتظركم ومتمسك بيكم، بس انتو عندكم طاقة عناد وطاقة مخاوف. بالفترة الجاية دا اشوف راح تتخذون الخطوة من بعد ما كنتم مأجلين الموضوع، صار لكم اسبوعين احتمال او شهرين تفكرون انه ترجعون لهذا الشخص، او بينكم زعل صاير او مشاكل. فدا اشوف اكو استقرار بالفترة الجاية بعلاقتكم، العلاقة راح تستعيد الاستقرار. البعض منكم ممكن يكون عنده خبر خطوبة، منتظر خبر خطوبة، الخطوبة موجودة، والبعض اذا كان خاطب فدا اشوف انه موضوع الزواج ما راح يطول هواية، راح الموضوع يتسهل ويتيسر بسرعة، يصير زواج، وبعد الزواج اكو سفر. البعض من برج الجوزاء، مو الكل هذا السيناريو ينطبق. دا اشوف هنا بس بالنسبة للناس المزاعلين دا اشوف الحب بيناتكم راح يتجدد، الرجعة موجودة، بس انت اخذ خطوة اتجاه الحبيب، لان هو عنده تردد عفوا، من عنده تردد من ردك اذا هو اجى حكى وياك، فاخذ خطوة انت، بادر، المبادرة حلوة بينك وبينه، وهذا الشخص راح يرجع، خاصة إذا كان من برج الحوت. دا أشوفه هواية مراقبك ومتابعك، أو حتى برج الأسد هنا طالع يمي والحمل، دا أشوف هذا الشخص هواية مراقبك بالفترة الحالية ومنتظر خبر من عندك، منتظر انه انت تتخذ خطوة اتجاهه حتى يجي يحكي وياك. بكل الاحوال انا دا اشوفه جاي، بس انت اترك المخاوف والقلق. اذا كان هذا شخص جديد انت مبادئ وياه علاقة، خايف تتخذ خطوة اتجاهه، فانصحك انه تتخذ هاي الخطوة وتبدي العلاقة ويا هذا الشخص، لانه هذا الشخص بداية جديدة الك. دا اشوف من بيناتكم مشاعر، وهذا الشخص مثل حب، حبه صادق ومشاعره صادقة ويفيض بالمشاعر لك، عنده هواي مشاعر اتجاهك. شريكك يا برج الجوزاء دا اشوفه مليء بالحب ورايد وياك بداية جديدة، رايد صفحة جديدة، رايد الأمور ترجع لمجراها من بعد فترة انتو قلت لك أخذتوها، ممكن كان بينكم زعل أكو أو تردد. فبرج الجوزاء دا أشوف أخباركم كلش حلوة، وإن شاء الله كل الأمور الزينة اللي قلتها تتحقق وياكم، وأكو خبر حلو دا أشوفه جايكم بالفترة الجاية. بالنسبة لهاي الخبر بصورة عامة راح يكون وعندكم تحقيق أمنية، أكو أمنية غالية على قلبكم راح تتحقق بالفترة الجاية فجأة، وهذا الشي راح يفرحكم. هاي الأمنية ممكن تكون معلقة صار لها فترة انتو تردوها شي يصير وما صار، بس دا أشوفه راح يصير بالفترة الجاية. انت مفعم بالحب، حتى طاقتك العامة طلعت لي طاقة The Lovers، هي طاقتك أصلا للعشاق، فأكو حب جديد وأكو حب البعض من عندكم قاعد يبلش يبدي، أكو علاقة دخلتوا بيها، ممكن تكون علاقة صداقة أو أي كان علاقة جديدة، فالمشاعر دا أشوفها راح تبدي إنه تقوى اتجاه هذا الشخص، لأنه هذا الشخص إنسان حنون ودافئ وصادق بمشاعره، وعندكم انجذاب انتو وياه، منجذبين إلى هذا الشخص كلش. فأنصحكم إنه تتخذون الخطوة ولا تترددون. أخباركم بهاي الأسبوعين أكو تفاؤل بيها، عندكم فرحة، عندكم سعادة. المتزوجين اكو دا اشوف لمة عائلية لكم ان شاء الله يا ربي، صدق من كل قلب اتمنى التوقعات تتحقق عليكم، لانه قراءتكم كلش حلوة. دا اشوفك انت هواية مشتاق للحبيب، فاخذ الخطوة وبادر، لا تبقى منعزل عنه، اخذ الخطوة وبادر، وبيناتكم صفحة جديدة كلش حلوة ان شاء الله. هاي بالنسبة للناس احد المرتبطين وبينهم زعل وما بينهم موضوع خيانة او تلاعب، اللي بينهم موضوع خيانة او تلاعب دا اشوف هذا شخص راح يرجع، بس انت ماخذ قرار انه تقطعه من حياتك وما تنطيه على فرصة ثانية، لانه هو اساسا مراجع، هو طاقته طاقة تلاعب، فهو راح يرجع مرة ثانية ينسحب من حياتك. والبعض منكم دا اشوف اكو موضوع زواج معلق صار له فترة انتو تفكرون بيه، بس بالفترة الجاية راح هذا الامر يتحرك شوية، راح يتسهل، ممكن يكون اكو ترسيم للعلاقة بينك وبين الحبيب، او مو نقول ترسيم وانما علاقة، شلون العلاقة راح تأخذ منحى جدي أكثر من ما كانت قبل هي. فكل التوفيق لكم برج الجوزاء، توقعاتكم كلش حلوة، وإن شاء الله تعجبكم التوقعات، وإن شاء الله تنطبق عليكم كلكم. إذا عجبتكم القراءة اتركوا لي تعليق بخانة التعليقات جوا، وإذا عندكم أي سؤال اتركوا لي إياه بخانة التعليقات راح أجاوبكم عليه، وسووا لي لايك إذا عجبكم الفيديو، وألتقيكم بفيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.